شر حال. شنو رايك بينا؟ ايش رايك بينا؟ زينين؟ نفتهين؟ اكتب لك منا لما نصير شايب بعد. والله يا حبيبي. وضعت احزانه وهمومه واللي يلومني بعشقه غابت عنه معلومه. الله الله. الحضور الكرام واللجنة الكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا السلام ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. شلونك ملا حبيبي؟ زين الحمد لله. الله اسمك يخليك. الكامل وعمرك حبيبي؟ محمد باقر قحطان من بغداد. قاعد عمر 12. قاعد محمد باقر. لا لا شنو؟ بس كافي. لا بس محمد باقر قحطان لا تقولها. قحطان لا تقول. ايش قد عمرك حبيبي؟ 12. احنا نريدك تكون مرتاح. مرتاح. عافية عليك. عافية. يا الله. هلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على محمد وآل محمد. عافية. اللهم صل على محمد وآل محمد. علم شاه الله. راحل طول برض الطواف. هو لا ما شاء والله الله. علم كان وفزع عباس نوع عنده. ما شاء الله. علم كان الله. شنو؟ احتار الزينة بالدوير. شنو؟ الله. ما شاء الله. احتار الزينة بالدوير. علم كان خيم محترقة وين تحط رقيه. الخيم محترقة وين تحط رقيه. عافية عليك. عافية. عافية. المن للشاعر حسين الفيصلي. بارك الله بيك وبيه. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله. يا الله. أخينا مات يا زينب الطشار بين الناس والكاتب ما يلم. الله. اقري الفاتحة الظهري واقري الفاتحة العباس يا عمود وراعي الجود ما موجود اخويا. عافية. وين اروح حليب تشيل على كافي. وين اروح ماكو بالطاف وفاضي. اخينا مات يا زينب والطشار بين الناس والكاتل ما الله يوفقك يا حبيبي. هاي الله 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 الله. هاي شوف بس برخصتكم. انا احكم له ولا اتمنى انا احكم له. برخصتكم بس برخصتكم. انا هالمرة شلونك حبيبي؟ باذن الله. ايوه انا هم عندي شو وياه هالمرة. موفق ان شاء الله. انا ذا يخليني موفق ان شاء الله. ملا حبيبي. إيه. الله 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 الله. اتوسل لك اكتب لك منا لما نصير شايب بعد. والله يا حبيبي. طبعا تحية لك وبعد قحطان ما أبا أكتب لك. محمد باقر. انت ما اكتب لك بعد. لا تكتب، ما أريد. كل يوم محمد. حياك الله والله يحفظ وليدك إن شاء الله. من هذا المنبر
أتقدم بالشكر الجزيل حصرا لخادم الحسين الدكتور الحاج عماد مهدي الزبيدي. سنت هذا من أحد أعمدة هذا البرنامج، حتى التموا خدمة الحسين ووصلنا إلى ما وصلنا عليه، استثناء وهذا طلب أن يكون معي كذلك الطفل إلى النهائي. صلوا على محمد وآل محمد. سنت بطل. الشاعر احسنت. أحمد ماجد الكلابي. لا أقول للشاعر واثق العيساوي. الشاعر واثق العيساوي. اسالك جيبه. تعال بدنا هدية من الشيخ. الله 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 الله. حبيبي تعال سلم على الشيخ. تعال تعال هنا. سلم على الشيخ، سلم على الشيخ وقاعد يلا. اول قعد. اطلع 100 راي. هسه وقف من الحكم؟ وقف انت حكم. لحظه خوف. الشيخ لا راح ياخذ المكان. تقيمني. راح يقرأ. تعال نقيم الاثنين. ايه رايك فينا؟ يا جاك الشيخ، جاك الشيخ. محمود جاك الشيخ. كراما صبرنا عنكم محال، إن حالي من جفاكم شر حال. شنو رايك بينا؟ ايش رايك بينا؟ زينين؟ نفتهم؟ شنو؟ اسم الكامل والعشيرة. محمد باقر قحطان الطائي. طائي ما شاء الله. اقول الله. هذا عمي، هذا طائي هذا ابن عمك شيخنا. بارك الله بيك. والده موجود. احنا اثنين اي ولد والله عمنا. صح، لعبتها شيخ صح. عبد الصاحب وانا اثنيناتنا. احسنتم موفق يا احسنتم. حبيبي. يلا خليك بمكانك، انا جايك. خليك كمل. عافية ابو جاسم. مال شجريان. عافية ابو جاسم. شفته؟ ورده محمد. محمد حباب وحده هاي. اكيد ماكو تعليق. سيد سيد بس وحده خلي يسوي وحده هاي الترل سوا. يلا عشقت حسين ابو اليمه وضعت احزانه وهمومه، واللي يلومني بعشقه غابت عنه معلومه. الله بارك الله والعشق بقانون حتى تعاشق تلومه. انا هلطم ليش ما هلطم وما مسلبه هدومه. حسين